كاش ماشي كي كان يهجر لك كان مريض ولا، قال لكم ما اتاكم الرسول وما اتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. يقول لك انه لقول رسول كريم، قال قول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم امين وما صاحبكم بمجنون. ردوا بالكم واش يقول لكم هذا كلام، انه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش، صافي القوة من عند ربي عنده، مكين ممكن على كلش، مطاع طيعوا في كلش، ثم امين وما صاحبكم بمجنون، موش مهبول ولا يهجر ولا باش تقول لا كان مريض وكان كيما قال عثمان الخامس ناط نصرع ومن بعد ناط نصرع. زيدو نجيكم زيد ما ضل صاحبكم وما غوى، صاحبكم ما نضل وما غاوى، وما ينطق عن الهوى، ما ينطقش عن الهوى، ماشي لا يتكلم، ينطق عن الهوى، وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى. شكون اللي علمه شديد القوى؟ ربي سبحانه وتعالى. ما قال لك لن ينطق عن الهوى. قالوا كي يقول لك اعطيني نكتب كتاب تقول له انت تهجر، حسبنا كتاب الله، سمى كتاب الله ما فيش صفة الصلاة ولا المناسك الحج وبيجاج ما فيش باغ اكزومبل، فهمت؟ تما راهو ضل وراهو هوى وراهو غاوى وراهو كلش تما راح وراهو مجنون. تما واحد هاجر تما معقول ما نعرفوش راهو يقول سي با كاس كيل دي. دونك هادي الآيات اللي يفكرونا شوية بالنبي صلى الله عليه وآله وسلم. شو واش يقول لك؟ فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم. واش صار بينهم؟ ما يامنوش حتى وين تحكم بيناتهم. وهذوك اللي في السوق يباو في الدار اللي قالوا واحد عطوا له يكتب واحد ما عطاوش يكتب، والاخرين ما خلاوش النبي يحكم. اسمعوا مليح. يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في انفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. وما يكونش عندهم الحرج كي تقضي حاجه ويسلموا تسليم. عمر بن الخطاب قال له انت رسول الله حقا في الحديبيه، وراحوا من بعد لعند ابي بكر وما حبش يستعرف وما حبوش يحلقوا الرؤوس تاعهم كما قال لهم النبي. وشو واش يقول لك هنايا؟ فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في انفسهم حرجا، تسمى لازم كاع يتحرجوا مما قضيت ويسلموا تسليما. سلم تسليم قضيت ما كاش. وما اتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. هادو ايات بينات من كتاب الله حكيم. على بالي يقول لك حنا لصقينا هذيك تاع نتوما القران تاع تقولوا قران محرف، تقولوا قران محرف باش ما نستدلوش عليهم بالقران، باسكو حنا هذا هو الكتاب تاعنا، هذا هو القران، ما كان لا محرف لا والو. وما حبوا يلصقوا لنا باش ما نستدلوش عليهم بالكتاب. هاي العفسه ولا الله راهم واعرين هاد السلاطين الملوك هادو اللي يحكموا الاسلام مرموت النبي صلى الله عليه واله وسلم داروا مملكات. شو بيكم يسون سون بيتي اعراض. نزيد نعطيكم ايات كانا تعرفوا بلي كاين بزاف الايات. يقول لك استغفر الله. ها يقول لك هذه سورة النساء الآية 82. أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. ما يتدبروش القرآن كيما كنت نقال لكم دوكا هكذايا، هادو كاع القرآن شغل ما يسمعولوش، ما يتدبروش فيه، ما يخموش فيه، ياخذوه هكذاك برك واللي يفسروه كيما يحبوا. القرآن هو باين على رسول الله كيما يقول. ويقول لك أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. تسمى حاجة اللي تجي ماشي من عند ربي يختلفوا فيها، كيما دوكا مختلفين كامل في المدرسة السنية، الحنبلي والشافعي والمالكي والحنفي. واحد ديفيرونس حنا نحقين ليها ان شاء الله بربي وتشوفوا كيفاش كل واحد واش يهضر. وابن تيمية يكفر والاخر كدا ما كاش بوزي اون كاستيون سي بليزيور ريبونس، ما كاش فيها اون ريبونس تاع الصح.
مركزه كما يقولوا، باسكو ماشي من عند ربي، باسكو ماشي من عند الله. كيما الخلافه، لو كان سمعوا واش قال الرسول علي وخليفتي بعدي وكذا، كان ما يصراش في هذاك الاختلاف هذاك والقرات هذوك والاقتلالات هذوك، باسكو ماشي من عند ربي الخلافه هذيك. ومن بعد قتلوا، ومن بعد ولاو جوج خلفاء، ومن بعد الاخر ولا يحج بهم في فلسطين يدوروا على الحجره تاع اليهود، ومن بعد تخلطوا يحقنا هذا الدين هذا هكذايا. هذه هي المعنى ديالها. نزيد نقول لكم نجيبوا آية، استغفر الله. هادو الناس كيما فيكتوريال، كيما هادو اللي يسبوا، كيما هادو اللي ما يحاولوش يفهموا والو، كيدخل معاهم في الحوار هكذا كيما فيكتوريال هرب مع الاول. شكون كيفاش بدا معايا؟ مع الاول بدا معايا غليظ جدا خو جاليه، قال لي انت القران ماشي ديالك بطاطي، كان على السير باللي كاع الغاشي معاه والسير دوك يغلب ويولي حاجه كبيره. ومن بعد شاف بلي الغاشي كاع دار عليه، ولا يقول اسمع جاوب له يا محمد، ويجيب كتابات انت ماك تجيب والو، ويقول انت منين راك تجيب والو؟ شوفوا الكتابات اللي عندي نوري لكم، وشوف كيفاش يعني في وجه الغاشي كاع يقول لك ما جبت لنا والو، كتابات معمره. هادو الناس اللي يهربوا ما يعرفوش، باسكو يحبوا يمبوزيو ليدي تاعهم بدون كلام الله. شوفوا واش يقول لك ربي عليهم: واذا قيل لهم تعالوا الى ما انزل الله والى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا عليه اباؤنا اولو كان اباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون. ما احنا بابانا قالنا هكذا، احنا نتبعوا هكذا وما كان والو، ما نقولوا لا كتاب الله ولا رسول. تقول له واش قال رسول كتاب الله وعطرتي اهل بيتي، يجيب لك الخلوطه ويخلط لك والو. تقول له باغ اكزومبل جيت يوم الخميس، يقول لك لا عمرك خطاب كان كذا، تقول يا ودي نروح نقول واش قال ربي على الرسول، نو والو انت كافر انت مالوزين انت كذا، ما يحبوا والو. كيف راح تبدل لنا الدين نتايا؟ حنا بكري هكذا وانت تبدلوا. هاي الايه تقول لك عليهم: واذ قيل لهم تعالوا الى ما انزل الله والى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا عليه اباؤنا ولو كان اباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون. شوف القول هذا انا نسمعه درك هذه اكتيرمون. لا تعرف القدره تاع القران، لا بويسونس تاع كتاب الله. كاع واش راه يحكي هذا الكتاب هذايا راه موجود في عصرنا هذا، رانا نهضروا به ونستدلوا به. وربي نبهنا، ردوا بالكم الناس اللي تقول لكم تقولوا نروحوا نهضروا بالتاريخ ونهضروا بحياه الرسول ونهضروا بحياه الاصحاب كامل ونهضروا ونعاودوا نفيريفيو كاع. وكتاب الله واش قال؟ يقول لك لا هذا ما وجدنا عليه اباؤنا، ما كان والو، ما عندكش وين يجي الزوج. شفتوا لعبه والله. زيد نعطيكم ايه اخرى. هذه الايه اللي قلتها سوره المائده، الايه 104 من الآية هذه 104. ومن بعد سورة الفتح، سورة الفتح الآية 28. آية 28. شو واش يقول لك؟ هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهر على الدين كله وكفى بالله شهيدا. تسمى ربي شاهد، او قال لكم ربي تسمى او رسل الرسول باش يكمل لكم الدين هذايا. تسمى الرسول هو اللي يكمل الدين. كيف انت تقول له حسبنا كتاب الله؟ وقال لك هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. وربي راه شاهد. هذه 28 آية سورة الفتح. هذه الآية. نزيد نجيب لك استغفر الله. سورة الحجرات. سورة الحجرات باش نقول لك بلي واحد اللي عيط قدام النبي تحبط الأعمال ديالو مهما يكون، واش يكون صحابي ولا ماشي صحابي. سورة الحجرات الآية رقم 2: بسم الله الرحمن الرحيم: يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض إن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. تحبط الأعمال ديالكم لا ما تشعروا، تعيطوا قدام النبي كما عيطوا مع كما جا عيط معاه في صلح الحديبية، كما جا عيط معاه ما تكتبش الوصية هذيك. تسمى هذا قرآن الله سبحانه وتعالى يهضر علينا، ماشي أنا ماني نقول والو من عندي. فهمتوا؟ نعطيكم انا قران تاع ربي سبحانه وتعالى. تسمى بلي راهو معنا على باج
بهذا الاحاديث اللي قلتهم انتم، يوري النبي الحجاب، يحجب النساء وما يحجبش، تسمى النبي ما كان والو، هو اللي يوري النبي الاحكام. مازال نجيو لها في الخلافه هذه، واش دار كاع، كيفاش بدل الاحكام تاع الاسلام، بدل بزاف الاحكام تاع الاسلام. والقران صريح، ما كاش الرسول صلى الله عليه واله. تقول نتايا كسبق قلت لي الفو با نون بلو تعظموا الرسول ضربوه، لا ماشي حنا عظمنا، حنا ما عظمنا حتى واحد، الكتاب هو اللي عظمه، ربي راه يعظم فيها ويقول لك رد بالك الرسول، ربي راه يقول لك ماشي حنايا. قلت من ما تعيش قدامه، وما في رزقهم الخميس داروا حاله حتى قبل ما يقوموا يخرجوا. دونك خوتي فتريز اتونسيون كيفاش يحكوا لكم الدين هذايا. الرسول صلى الله عليه واله وسلم راه ماشي نيمبورت كي، راه نبي الله. انتو كيفاش اخر الانبياء ما يتمسخوش بين اليهود والنصارى، يقول لك عمر كان يوريهم. اللي يحب يقبلها هكذايا اللهم بارك دبر راسو مع ربي غدوه. بصح انايا كي نقول هكذا ما تجيش تقول لي راك تسب في عمر بن الخطاب، نو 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 نو، تلصق لي هذيك التيكه زعما ينسب، مانيش نسب، اني نقول الحقائق باللي الرسول اللي يتعدى عليه حنايا ما نستعرفوش به. سي تري تري سامبل، حاجه سامبل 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 كوم بونجور، وربي يقولها لك باسكو القران فيه بزاف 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 احكام. انا نقول لكم كل ما كنت نصلي كنت نقرا القران، هكذا من داك تحكمني نقرا القران هكذا. الايه اللي ردتني نصلي كنت نامن بربي بكري، نامن عندي قلبي ما كاش، نامن بربي ايمان صحيح بالاسلام وكذا، بصح ما كنتش نصلي. الايه اللي كانت تعذبني كي نقراها نتعذب، نحس بلي اني غلط. تعرفوا ما هي؟ سورة البقرة يقول لك شوف، إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون، ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. هادو اللي كفروا أو قالك عليهم، هادو الكفار باينين كاش. من بعد واش يقول لك؟ ومن الناس، هذه علينا حنا كنا كي ما نصلوش، هذا كل يوم نقراها نتوجع فيها. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنون، نامنوا كذا بصح ماشي مؤمنين الحقيقة. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذ قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. هذه الآيات هذوما كنت كي نقراهم نتوجع، نقول هذا انايا منافق، انايا كيفاش نامن بربي ونامن بصح ما نصلي مانيش نامن به، نقول نامن هكذا، يقول وجهي مسلم وي بصح مانيش مسلم. كانت توجعني الايه هذه حتى وانت الله سبحانه وتعالى. تلمو هذه الايه كانت صحيحه كنت نشوفها فيا انايا. ان من الناس من يقول امنا بالله واليوم الاخر وما هم بمؤمنون يخادعون الله والذين امنوا وما يخدعون الا انفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرض ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. خوتي أنا نخليكم في أمان الله. كملت هكذايا، كملت معكم كملت معكم. J'espère que j'ai répondu à tes questions, خويا. Bon, c'est pas une question, c'est un commentaire. C'est pas une réponse pour une question. Comme toi tu n'as pas donné de question, toi tu as donné un avis وانا عطيت لك بالقران والكتاب والسنه شكون هو النبي صلى الله عليه واله وسلم، بلي سا مارش با الواحد يحادي الله ورسوله، سي فو. هذه هي تسمى اللي قالت الحكايه هذه بلي لا كانوا صحاب وسيخفوا الحاجه، هذه احنا ما نقبلوهاش باسكو القران ما يقبلهاش وربي ما يقبلهاش منا، ماشي باسكو حنا ما نحبوش، ربي ما يقبلهاش، عطانا بالايات القرانيه كلش. وقلت انت بلي انا قلت عائشه ما تهضرش في الاحاديث تاع اهل البيت، نو جي با دي سا. قلت لك الاحاديث تاع ابي بكر صافي ديال الفضائل تاع ابي بكر، الفضائل ديالو هذاك اللي تقول لك صلى بالناس، اللي تقول لك بابا في الجنه، هي تحكي على باباها ماشي ما تحكيش على اهل البيت. عندها احاديث على علي وكذا، نو صافي ديال تو سكي الفضائل تاع ابي بكر، الاحاديث تاع فضائل ابي بكر سي عائشه بنته تحكيهم عليه. قالت عائشه على ابي بكر، قالت عائشه بلي باباها هكذا، قالت عائشه بلي هكذا. كثر من الاحاديث تقولهم هي على باباها، ماشي الصحابه اللي يقولوا على باباها. الصحابه يقول قالت عائشه، قال فلان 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 عن عائشه، قالت ان ابا بكر قال رسول الله بلي ابا بكر خليل وكان عندي خليل. هذوك الفضائل الصحاح زعما هذوك كاع عائشه هي اللي قالتهم، ماشي ما هضرتش على اهل البيت. جا مال كومبخي برك
قلت لك باللي عائشه هي جبت كاع الاحاديث على بابها، تبشير الجنه ولا كلش كما حبيت كما نقولوا. هذا واش قلت لك انايا خوتي، بارك الله فيكم. وان شاء الله ابري هاد لا فيديو سمعت لا سيمان ندير لكم نكملوا الخلافه تاع عمر كعب الاحبار وكذا، كيفاش فتحوا القدس واش فتحوا القدس، شكون اللي دار فتح القدس، اونتو حكايه طويله. ودرت لكم السيد رياض المؤمن هذاك باش يحكي لكم برك على سيدنا علي، ويحكي لكم على ائمه الحسن الحسين فاطمه الزهراء، الحسن الحسين علي زين العابدين، محمد الباقر، جعفر الصادق، موسى الكاظم، علي الرضا، الهادي الجواد، حسن العسكري، المهدي المنتظر. هذه دوز امام خليت له هو باش يحكي لكم عليهم تسمى فقهيا، نجيب لكم عليهم علامات، يحكي لكم حياه ديالهم شكون كانوا باش تعرفوهم. تسمى نقولوا مام كان تكونوا من السنه والجماعه سي با بروبليم، بصح هادو ائمه المسلمين لازم تعرفوهم شكون هما ديسوندونس تاع رسول الله، فوك تعرفوهم. سي با نورمال كي ما تعرفوهمش، مليح تعرفوا الحياه تاع الائمه هذوما كما يقولوا باش تكون عندكم علم عليهم. والباقي كما يقولوا انا نحكي عليه باش نذكركم ليستوار باسكو انا راجل كيما نتوما تفهموني كي نهضر. واللي يحب يسال باغ اكزومبل دون دي كيستيون نيمبورت حاجه، يحب يسال رياض المؤمن يكتب في لاباج هذيك يحط السؤال تاعو نلحقوا له ويريبوند لكم بار دي فيديو هكذايا تفهمنا عليه. هذه اللي يحب يسال نيمبورت حاجه فقه ولا تاريخ ولا المتعه كيما حبيتوا اسالوا كيما يقولوا بتربيه وكيما يقولوا قدرونا ونقدر لكم. حنا اوني اون تران دو فيغ اون ريشيرش، ما راناش نضربوا، رانا نديروا اون ريشيرش، ما نسبوا حتى واحد، ما نطيحوا لحتى واحد، نتقادروا بيناتنا دو كيفاش. وهذا كما يقولوا انسان عاقل وراه كما يقولوا فقيه في الدين من مدرسه اهل البيت. عندكم واحد من اهل البيت وعندكم من السنه، وسقسيو وشوفوا انتوما عندكم سؤال اطرحوه. هو يهضر اونجلي، تحبوا ديروا اونجلي لي كيستيون تاعكم ولا بالعربيه. اون فرونسي تقدروا تكتبوا، تعرفوا تكتبوا العربيه والانجلي، انا نقول له لي كيستيون ما تخافوش كاع لي كيستيون يلحقوا ليه، اوكين كيستيون ما نحيها كي تكون في ليميت تاع التربيه باغ اكزومبل. نيمبورت كيستيون تلحق عنده ويدير لكم عليها حلقه، يدير حلقات تاع غير لي كيستيون، ريبوندي الناس غير لي كيستيون بلي بسيدو تاعهم وكاع، غير ما تخافوش ما نخبي حتى كيستيون ما حتى حاجه. سي بيان بور فو اللي يحب يتعلم على كل حال واللي يحب يعرف الحقائق على كل حال. En tout cas, خوتي merci beaucoup, je vous remercie tous, le grand bonjour à tout le monde. الموس اوسي بونجور موس يعطيك الصحه، ناس فرنسا كامل. فيكتوريا ماجد تكذب عليا تقول باللي مش كل اللي قال لك باللي اهل البيت هما حسن وحسين وفاطمه وعلي عليهم السلام. من جبتها روح شوف لي فيديو تشوف من جبتها لك من اسباب النزول تاع واسمو النيسابوري، جبتها لك من ابن كثير، من التفاسير كاع الصحابه اللي قالوا بلي الناس لا هذه الايه فيهم، تقول شكون اللي قال لك؟ روح علاش ترول الناس هكذايا؟ جبت لك كاع كتابات وروح شوف من التفاسير تاعك اللي يقولوها، اسباب النزول ولا تفسير ابن كثير ولا كاع واش قالوا الصحابه في هذه الايه هذه، مام سلمه وعائشه من مسلم جبت لك تقول شكون اللي قال لك. شوف سبحان الله العلي العظيم كيفاش تدور الحاله وتخلط الحاله. اونتوكا ربي يسامحك برك، راك ما قدرتش، راك هربت، راك خليتهم كاع يستناو، رميت روحك مع الاول ومن بعد طاق هربت وخليت كاع اللي يتبعوا فيك كانوا سيبورتي فيك هربت، ما قدرتش تحامي عليهم باسكو ما عندكش الدليل. تحب انت الوهابيه وانت تكره اهل البيت، تكره سيدنا علي، وانت راك تميل للنواصب، ونقولها لك قدام كاع لي زانترنوت، وما تقدر حتى حاجه، ونتحداك تعاود ولي وتشوف كيفاش ما تقدر دير حتى حاجه، وتحب تقول القواعد دوق في الغاشي، ما كان قواعد لا والو. الاسلام راهو باين اللي كلارينات، اسلام يسر ماهوش حسن، هذا ما كان. وسبيتني وقلت لي بلي انايا دجال وانايا كيما يقولوا زنديق وانا هاو السب. انا قلت لكم لا بروميير فوا درت لا فيديو قلت لكم دوك تشوفوا كي ندخل معاهم في الحوار العلمي كيفاش يهربوا ويولوا يسبوا. هاي لا بروف قدامكم، هاو هرب ولا يطرش يقول لك انت زنديق وانت كذا وانت كذا وانت حبيت تولي عالم. حتى مانانوك ولا يهضر على الدين، منع الناس يهضروا على الدين. مانانوك راه يعرف الدين بالك خير منك الف نخترع كاع باش نقولها لك، وعاقل عليك ومقعد عليك، هذه باش نقولها لك. ولي انت الدين تاعك مونوبول ديالك نتايا الدين. ها شافوك انت ما عندك لا مونوبول لا والو، هربت كاع صبت ناس سباب السجار وماتيماتيك وما نعرف شنو. اون توكا ربي يسمح لك برك، هذا ما كان. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. كاسبا ميرسي بوكو، الله يعطيك الصحه، وصافي بليزير نقصر مع ناس كيما نتايا، وتشوفوا لي تيوفا ديسبري وكاع الناس اللي تيوفا ديسبري ماذا بهم يقصروا معنا، اوني بخير باش نديروا اون فري ريشيرش ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.